ميرسي سي المنذر، مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon, comme كما قلت البارح، pratiquement c'était un match difficile à négocier. نعرفوا اللي شبيبة القبايل tout à gagner rien à perdre في الماتش هذايا. On a dominé première mi-temps، كنا نجموا نماركي، gardien معناها pratiquement فسخ ثلاثة بونتوات en première mi-temps sur trois balles arrêtées. Bon، باش نقولوا ال rupture علينا وعليهم هما نتاع ال mi-temps اللي صارت، اللي تولت فيها تقريبا، mais رجعنا en deuxième mi-temps، خلينا الملاعبيه مركزين، on a dominé، ماركينا البونتو الاول، on aurait pu نماركيو البونتو الثاني، mais معناها les circonstances نتاع الماتش و les blessures contractées معناها في الماتش، سواء معناها محمد علي ولا كونجوت محمد علي بن رمضان ولا بن حميده، surtout مع غياب الهوني، معناها الشيء اللي صارت الكل ولات مش موجودة بالنسبة لنا احنا، صعبت علينا l'approche offensive. Mais الاولاد je ne peux que معناها les remercier على l'effort الكبير اللي عملوه في الشهر هذا الاخراني. On a fait de très bons choix، معناها كان ما عملتش turnover وخليت الناس الكل تلعب، peut-être رانا ما خلطناش لل demi-finale، peut-être رانا ما ربحناش ماتشنا الاخراني مع l'Étoile. Mais je savais pertinemment que نجمو نعوضوا ماتش باشا مهما كل résultat، وعوضناه الحمد لله. Là on tourne la page ونبداو نحضروا في ماتش السي اس اس. جي اس كا n'a pas démérité، لعبت ماتش اللي يلزمها تلعبوا، pratiquement avec la même conception اللي لعبت بها غاديكا. استنانا في شطر ال terrain نتاعها وتلعب بال rupture. On était avisés، on a changé de conception par rapport aux autres matchs نتاعنا باش نجموا معناها نغطيو شوية غياب حمد الهوني من الشارع اليسار، mais c'est un peu difficile معناها باش تعوض ملاعبي de la trempe de حمدو الهوني. Mais encore مرة اخرى je remercie les joueurs على l'effort الكبير اللي عملوه، على الماتش الكبير اللي عملوه. Défensivement on était bien en place، معناها فريق شبيبة القبائل معناها une occasion un but معناها tout au long du match، ce qui n'a pas marché في ال première mi-temps، mais le deuxième mi-temps ça a été rectifié. معناها اقل معناها خاطر وقت اللي تبدا تلعب avec deux excentrés يلزمك يكون عندك au maximum de largeur باش تحاول تحل la défense adverse. ممكن ال positionnement نتاع بوشنيبه ونتاع بن حميده était le même que كاينهم des arrières latéraux، alors que يلزمهم يقفوا pratiquement au même niveau que le dernier défenseur نتاع شبيبة القبايل، باش كل كره في الظهر ياخذوا منهم. C'est pratiquement des ailiers في l'approche offensive نتاعنا. ال positionnement نتاع صابر زاد، il faut dire صابر وخر برشا في ال première mi-temps، خذا الكره برشا معناها pratiquement في ال niveau نتاع كوليبالي. On a essayé de rectifier ça في ال première mi-temps. Deuxième mi-temps on était meilleur في ال positionnement نتاعنا، بوشنيبه طلع اكثر، بن حميده طلع اكثر، صابر ولا اقرب لصدام والبن رمضان. Mais je pense qu'on n'a pas démérité vu اللي bon، c'est pas la première fois احنا نلعبوا بال conception هذه، خاطر لعبنا بن قردان en deuxième mi-temps، لعبنا في je pense نسيتو انتوما، malgré que c'était mon premier match après l'expulsion تاع كوليبالي، surtout en deuxième mi-temps ولينا نلعبوا ثلاثة التالي، مشموم وكولي وتوغاي، ونلعبوا 3 4 2 خاطر manquait un joueur. سنة لعبنا deux trois matchs en deuxième mi-temps، زاد بدلنا ال conception tactique نتاعنا. عملناه في سوسة كيف كيف، كملنا avec 5 derrière. C'est pas nouveau pour les joueurs، mais عندي des joueurs معناها expérimentés qui peuvent s'adapter à n'importe quel système، mais il faut un peu de temps زاد، il faut dire la vérité، خاطر مش كي تبدا avec une conception tous les jours، toutes les semaines، tous les jours à l'entraînement، كيما ترمي لهم حاجة اللي هما مش مستانسين بها برشا. ان شاء الله لا، خاطر ال public نتاعنا très important، ال soutien نتاعو important pour les joueurs. بالنسبة لنا احنا زاد en tant que staff technique، للناس الكل، الناس الكل، خاطر نعرف اللي ملاعبيتي معناها يعطيو اكثر ويكونوا خير اكثر كي يبدا فما جمهور. Donc ان شاء الله، ان شاء الله الجمهور نتاعنا، j'espère الجمهور نتاعنا يكون حاضر واعداد اكثر من اللي شفناها من اليوم ان شاء الله en demi-finale نتاع ال Champions League ضد الاهلي. Bon, أهلي Espérance, Espérance أهلي, c'est la tradition, c'est pratiquement ممكن أكبر ماتشوات وأحسن ماتشوات اللي ممكن تستناهم في ال Champions League. الأهلي عرفنا، احنا نعرفوا الأهلي، باش تكون مواجهة 50-50 بين الفريقين الاثنين. ممكن من أكثر الفرق اللي نعرفها في أفريقيا هي الأهلي، هما كيف كيف يعرفوا الترجي ويتبعوا فينا كما احنا نتبعوا فيهم. باش تكون مباراة شيقة ما فيهاش برشا معناها فرص، والفريق اللي باش يكون خاطر bon مازال احنا قداش في الشهر؟ Je pense نلعبوا le 13، احنا le 13، samedi 13 ان شاء الله الماتش يكون، الماتش 2 semaines، donc اللي باش يكون في forme اكثر في الوقت هذاك هو اللي باش معناها باش يربح الماتش. Juste معناها une petite remarque, l'Espérance, c'est la seule équipe من les équipes اللي موجودين في ال quart de finale اللي لعبت en milieu de semaine. سان داونز لعبت بال deuxième équipe، سان داونز لعبت ال championnat ربحت 1-0، mais toutes les équipes arabes اخرين، الوداد، الاهلي، الرجاء، بالوزداد، حتى حد ما لعب en milieu de semaine كان احنا. هذاك علاش نعاود مرة اخرى ونقول راهو قد ما نشكر الملاعبيه نتاعي وقد ما نحطهم فوق راسي وشويه، خاطر ce qu'ils ont enduré في قبل شهر رمضان وفي شهر رمضان. L'adversaire نتاعنا direct رمضان كامل لعب ماتشوات، ماتش بركة واحنا لاعبين ستة ماتشوات، ça veut tout dire. ووقت اللي يجيك معناها l'adversaire direct نتاعك للرادس وتسيطر عليه معناها 95 دقيقة ولا 96 دقيقة وما ينجمش حتى يجيب حتى corner ماتش بركة، ça veut dire que l'Espérance معناها ان شاء الله sur la bonne voie. هي بيدها واش je ne peux pas معناها pratiquement c'est la même note، ال note ما نجم نزيدها انا كان كي يهزوا تيتروات كي يهز. Non, نجم نزيدها نقول لك 8 et demi توا، mais الان 1 point et demi هذوك ما نزيدهم كان بتيتروات. Ça dépend، يهزوا deux titres نزيدهم 1 point، يهزوا titre نزيدهم demi-point، كي يهزوا trois titres نزيدهم 1 point et demi. ان شاء الله يهزوا les trois titres نزيدهم 1 point et demi، mais sur la bonne voie. الحقيقة معناها بكل صراحة je suis très très fier بال effectif اللي عندي. كي تشوفوا معناها l'homogénéité اللي موجودة في ال groupe، الصداقة اللي موجودة في ال groupe، تشوفوا معناها كيفاش deux exemples ils sont là، معناها قراب، واحد قريب الاخر بعيد، البعيد نبدا لك بالبعيد، كيفاش كي بن حميده دقدوق ماركا البونتو اول واحد مشى يجروا بن حميده، alors que les deux فرد يلعبوا فرد poste. هذاك اكثر حاجة انا فخور بها، c'est ça l'Espérance اللي نحب نشوفها. وكي تشوف الاستقبال اللي استقبلوه معناها الملاعبيه البارح وقت الحمد لله قلت البارح plutôt جا l'entraînement، ça c'est l'Espérance معناها اللي تحب تشوفها. وهنا قوة l'Espérance تكمن هنا في الروح اللي موجودة عند الملاعبيه. Mais note ان شاء الله توا 8 et demi في انتظار، خاطر شوف tout ce qu'on a fait، شفت اللي عملناه الكل توا واللي وصلنا له توا. L'Espérance تلعب على ال championnat، bien placée، تلعب على ال championnat، elle est là en demi-finale de la Champions League وموجودة في ال finale Coupe de Tunisie. مازلنا ما عملنا حتى شيء، خاطر l'Espérance ما يلزمهاش توصل لل finale بركه، اذا ما تفوز بالبطولات اللي تلعب عليهم. اذا كان ما تفوزش تسمى راك ما عملت حتى شيء. فريدة خرجت خانت سيد مالا. والله بسألك على شرارة، خاطر فما برشا ناس ما تفهمش. Malheureusement شرارة blessé، وينو شرارة؟ شبينا بيه المعلومة ما يلعبش شرارة. مشكل صدق الدبشي في l'équipe nationale نبيل فيه، بالرمضان blessé نبيل فيه، شرارة ملي جا هو blessé راه. Ce que les gens ne savent pas، الناس اللي ما تعرفوش، شرارة جانا pubalgie من جربة، من stage جربة، il avait une pubalgie. احنا لتوا قاعدين نداويو في شرارة. كل واحد il peut dire n'importe quoi، كل واحد يحب يتكهن كما يحب هو. انيس il avait un petit problème de famille، ريقلو الحمد لله، il est là avec nous تو معانا. غيلان مازال شويه، مازال شويه، خاطر la blessure نتاعو مازال شويه، il est en train de revenir بشوية بشويه. مازال c'est pas pour demain، c'est pas pour la semaine prochaine، c'est pas pour معناها ماتش الاهلي، مازال شويه. Je sais comment نتكلم على الملاعبيه، je sais comment entourer الملاعبيه، نعرف شنو نقول لهم، نعرف كيفاش نحفزهم، نعرف كيفاش نخليهم معناها au top de leur forme malgré ال fatigue اللي كنت تحكي عليها انت، malgré. الحاجات ال extra-sportives اللي موجودة واللي نشوفوا فيها قاعدين في ال championnat نتاعنا، mais الملاعبيه concentrés معناها على ال sujet نتاعهم. انا في ال mi-temps اليوم، معناها الشيء اللي صار في ال mi-temps خرجتهم منهم، خليتهم مركزين على الماتش نتاعهم. قلت لهم راهو هذا الكل احنا ما يعنيناش، il faut qu'on revient en deuxième mi-temps اقوى من اللي بدينا الماتش نتاعنا. est-ce qui s'est passé؟ معناها قلت معناها من نقاط قوة l'Espérance في الموسم هذايا هي معناها l'état d'esprit تاع ال groupe.